النهارده هكلمكم عن غسالة الأطباق. هو الحقيقة أنا جالي عليها أسئلة كتير جدا. آه، وهل هي عملية ولا لأ، وبتاخد منك وقت قد ايه؟ فموضوع ان انا يعني ارص المواعين واشيلها، عشان في ناس بتقولي انت لسه هترصي المواعين. ما انت مثلا بدل ما ترصي المواعين في الحبة الوقت اللي انت هترصي فيه المواعين ده مثلا هتكوني خلصتي الغسيل بتاعها. فانا بصراحة هي بريحاني وانا بحبها. بصوا، دي الغسالة كده ملكوش دعوة بالكركبة دي، كل ده هنغيره. انا هنا ما غسلتش لسه المواعين، لسه زي ما هي يعني ما اشتغلتش، عملت لها شطف بس. بصوا مساحتها دي 10 افراد يا جماعة. بتاعت فريش، هي كويسة. وبصراحة من ناحية بتنجز وهل ليها لازمة او لا، زي ما العرايس بيبقوا بيسألوا. انا كنت جايباها يعني عروسة وانا عروسة، فهي معايا كده دلوقتي بقالها سنتين. بصراحة كويسة يعني، وبتغسل المواعين وكل حاجة، وبتغسل الستانلس وبتغسل الحلل الجرانيت والتيتانيوم، عشان انا عندي تيتانيوم وعندي جرانيت والسيراميك والستانلس، فهي عملية. وبعدين هي كمان ليها بروجرام للحلل، هشاور لكم عليه دلوقتي. ده الدرج بتاع المسحوق او الاقراص، انا بستخدم مسحوق بودر. وده الدرج بتاع الزيت بتاع الغسالة اللي هو مساعد الشطف. انا كده مش قافلاها، انا قافلاها نص قافله. بصوا ده البروجرام بتاعها، شايفه واضح معاكم ولا لا؟ في عندي هنا البرنامج بتاع الحلل، وعندي ده بتاع التعقيم، يعني لو في بزازات ببرونات للاطفال مش عارف ايه الكلام ده. ودي لو انت هتغسلي نص ساعه حاجه مستعجله عليها. وده بتاع حمايه البيئه. ودي هنا الغسله هيبقى 50، فاهمين؟ ودي لو نص حموله. مش فاكره دي ايه بصراحه. تقريبا دي اللي انتي بتحطي فيها الغسيل وبتظبطيها على تايم معين هي تشتغل فيه. تمام. وطبعا لمبه منوره دي لمبه الملح، هي عايزه ملح دلوقتي. ودي لمبه الزيت. ودي بقى الحاجات الخاصه بالبرامج، دي بتنور لو في تعقيم، سحب صابون، الكلام ده كله. ودي اللي احنا بنشغل منها غساله ونوقفها. الغساله دي غساله فريش، هي بس حصل معايا مشكله لما جيت اجيبها. وانا بفتح الكرتونه، الناس اللي كانت بتنقلها خلتها هما بيشيلوها نزلوها جامد على الارض شويه، فالقاعده بتاعتها اتكسرت. فلما جبت حد من بتاع الصيانه بتوع فريش طبعا، قالوا لي طبعا هتغيري البتاعه دي على حسابك، على الرغم ان فاهمين قصدي، هي كانت في الضمان اساسا يعني. المهم يعني ما غيرتهاش لاني اتلخمت في كذا حاجه. انا معظم اجهزتي تقريبا فريش، يعني انا عندي ده الغساله دي فريش، وعندي بوتاجاز فريش، وعندي الفرن الكهرباء فريش. فبصراحه هي من ناحيه هي كويسه ولا لا، وبتغسل ولا لا، وبتنظف، بتغسل وبتنظف، بتنجز معانا كويس. استخدامها للمسحوق والكهرباء والكلام ده كله ولا الهوا، ولا بتحسي فيها اصلا، بتحسي بيها في فاتوره الكهرباء. استخدام مسحوق، انا عندي مسحوق حوالي كيلو بتاع فينش، كنت جايباه من سنتين. لسه ما خلصش ومش ناوي يخلص، تقريبا نص، دايما خلصت نص العبوه يعني. اما الزيت فهو احنا بنغير لها زيت، هي بتحتاج الزيت تقريبا كل 3 اسابيع تلاقيها محتاجه، او كل شهر تلاقيها محتاجه تزودي لها الزيت، حتى اللمبه بتاعته بتنور يعني. شكلها من جوه زي ما انتم شايفين بتاخد اطباق وبتنجز في العزومات جدا. يعني انا كانوا بيقولوا لي لا صغيره ومش هتشيل حاجه معاكي في العزومات، لا لا بتشيل وبتاخد كل الاطباق بسم الله ما شاء الله عليها يعني. بصوا فوق هنا بنرص الكوبايات السلاطين زي ما انا حاطه كده، يعني انا مرصه كروكي لان انا ما عنديش مواعين كتير. وتحت الرفنعين دول بتوع الاطباق الرفيعه، ودول بتوع الاطباق العريضه، ودول طبعا بتوع المعالق والشوك. والرشاش اهو بتاعها، ورشاش تاني فوق اهو، شايفه باين ولا لا اهو. وعندي الرشاش اللي تحت، واللي ورا ده المكان اللي بتحط فيه ملح. ودي مصفى لازم تتنضف، بينزل فيها اي شوائب واي كلام ده. انا بصراحه هي مريحاني، وشايفه انها تستحق ان احنا نجيبها، خصوصا ان اي حاجه بتبقى فيها راحه لينا كويس قوي ان احنا نجيبها ونسهل على نفسنا طالما في امكانيه لده. اتمنى اكون فدتكم، واشوفكم الفيديو الجاي.